الله الله، الولد حلو قوي النهارده. ابعت يا رب نسوان عدله بدل وشوش العكره اللي احنا عايشين معاهم دول. قول لك يا بت، مش دي السلطانه بتاعت الكبده اللي عند شارع المعز؟ بينها كده يا ابله. سلم راح اسالها. مساء الخير يا اختي، ازيك عامله ايه؟ مش انت سلطانه بتاعت الكبده؟ يا لهوي مالك تتنفضي كده ليه؟ فيك ايه يا لهوي؟ مالك بتترش كده ليه؟ هاتي يا بنت البطانيه اللي عندك دي، سوسو هاتي البطانيه التانيه، هاتي يا بنت البطانيه اللي عندك كلها بردانه، ما تتحركوا. سخنيني ياخدوا شويه شوربه من الحله الكبيره. ليلى شويه ينسون على كراويه كده اطحنيهم مع بعض واغليهم. خلي بالك من نفسك يا اختي، ما تعملش نفسك كده من اول يوم، ما حدش بينفع حد. حلقات جديدة يومياً على فيو بتوقيتك.